واحد ال jeune هنا تاع الجراندي راه عايش في سيفار. قلت لهم اليوم ندخل له في الليل نحوس عليه. شو هذا؟ مخدوم هذا؟ ماشي تقول وجه، تقول بنادم داير casque. هيا نروحوا نديروا جولة مع بعض في سيفار، أكبر مدينة كافية في العالم، ما تعادل مساحتها دولة من دول أوروبا مثل البرتغال. في ميزكم وشنو التفسير تاع هادو؟ انا نشوف هنا العواد، عواد وعملاق، راجل عملاق ورجال صغار يصفقوا له، حسب ما راني نشوف بلي راهم يحتفلوا هنا. ومعروف بلي سكان افريقيا يعبروا عن المشاعر تاعهم عن طريق الاحتفالات والغناء. تفسيره للجراندي، هذا الجراندي عملاق باين، اسمه رجل عملاق parce que كان اكزيستيو العمالقة، وهادو عباد normal دايرين فوق راسهم خودات ولا دايرين امور تاع احتفال، راهم قاعدين يحتفلوا. هذه باينة بلي امراة انثى وهذا راجل. هادو الله اعلم كان كاين جراندي واحد اخر لهنا، parce que هامليك يشطحوا، هامليك هاوليك جراندي واحد اخر هنا. وشو حاكم في يدو؟ حاكم حاجة، حاكم سلطعون، عرفتوه شو كي مستر سلطة هذاك تاع سبونج بوب. قرد مع بقرة، بقرة. وهنا اي هنا راه كاين غاشي راهم قاعدين يشطحوا ويديروا في الحفلة. شتو هذاك؟ هذيك سحلية تبان. والله يا خو غير نقول لك حاجة، وهادو اللي قالك دايرين خودة تاع الغطسة يبانو à peu près.